السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المتابعين، مرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات تصليح الحواسيب المحمولة. في هذه الحلقة سنرى حاسوب من نوع أسر أسباير أو 15 موديل أو 5 هذا الحاسوب لا يقوم بالاشتغال. وقلنا في حلقة سابقة أنه لتحديد عطل الحاسوب الذي لا يشتغل يجب أولا أن نفحص الشاحن، هل هو سليم أو هل يخرج الفولت الأساسي لتشغيل الجهاز. ولفحص الشاحن نقوم بوضع الشاحن في مقبس الكهرباء، ثم نضع الملتيمتر في وضع الفولتاج دي سي التيار الثابت، ونقوم بقياس الفولت الخارج من الشاحن. يجب تثبيت الفولتاج على 20 الوحدة 20، ثم نقوم بقياس الفولت. نرى الآن الشاحن يخرج 19 فولت، وهي دلالة على أن الشاحن سليم. الخطوة الثانية، ومن أجل تحديد عطل هذا الحاسوب، نقوم بعملية تنجح أحيانا، وهي إعادة البيوس إلى الوضع الافتراضي للشركة المصنعة. ولفعل هذا يجب أن يكون لدينا إبرة، ثم نقوم بالضغط هنا لمدة 10 ثواني. الآن سنجرب إن كان هذا الحاسوب سيقوم باشتغال. الآن تمت العملية بنجاح. إذن تبين أن المشكلة كان في أن هناك خلل في البيوس. أحيانا تحدث شارات كهربائية فيختل عمل الحاسوب. لذلك ودائما يجب تطبيق هذه الحيلة مع الحواسيب التي تأتي بثقوب من أسفل، وهي من أجل إعادة هذا هو الثقب، من أجل إعادة البيوس إلى الوضع الافتراضي. هذا هو الثقب الذي يجب إدخال الإبرة بداخله. لذلك يجب عدم التسرع في فتح الأجهزة المحمولة، لأنه يمكن أن يكون هناك أسباب مثل هذه الأسباب التي تجعل الحاسوب لا يشتغل. هناك طريقة أخرى تنفع مع الحواسيب التي تأتي بطاريتها خارج الكركاسة، وهذه الطريقة هي بنزع البطارية ثم الضغط على زر الباور لمدة 10 أو 20 ثانية، ثم نعيد التشغيل، وهذه الطريقة تنجح في كثير من الأحيان. انتهى درس اليوم. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.